جربي تضلك. هلا هو وين مفروض اطلع؟ وين بدها كان الاتجاه ولا عادي بتطلع فيها؟ بصي هون. اوكي سافا بطلع شو بالوراق. اسمك؟ اسمي ميرنا معمار. ساكنة بعين الرمانة بقلب بيروت. عمري رح يصيروا 31. وين ساكنة بالضبط ببيروت؟ شارع الجنرال بعين الرمانة. بعدك ساكنة بعين الرمانة مطرح ما خلقتي؟ ايه انا خلقت وربيت بهاي المنطقة وما رحت ولا مرة يعني برات هاي المنطقة، انه من وقت ما خلقت انا ساكنة هون يعني. وبعدك ساكنة هون؟ ما سافرت ولا مرة او كان عندك او بالصيف تنتقلي على منطقة ثانية؟ صراحة بحب سافر، بس أنا من النوع كتير يلي بحب يضل هون. إذا بدي أعمل شي أكتيفيتي بعملها بقلب لبنان. السفر ما كتير بيعني لي إلا للضرورة يعني. شو هي أقرب ذاكرة إلك؟ الشغل. شغل دايما ومش من زمان كتير يعني غيرت شغلي. وهيك يعني ما في نظام الحياة الغني. أكترية الشغل بياخد وقت كتير من حياته للإنسان، فما عنده كتير وقت يعمل اكتيفيتي وهيك. انت شو كنت تشتغلي قبل؟ انا الدومين اللي بشتغل فيه اسيستنت بشركه. كنت اشتغل بشركه ايسيات وغيرت الشركه بس نفس الدومين يعني تبريد وتكييف يعني. بس انت شغلك اداري ما هيك؟ اي صح. اداري واسيستنت يعني من ضمن الشركه، وهي الشركه اسمها ناجي ابي عاد. انت وين شو عامله اختصاص؟ انا عامله اديوكاسيون بريمير وبريسكولير. تنظيم تعليمي يعني بيعلم كيف واحد الإنسان ممكن يعطي طريقة التعليم، مش إنه مادة معينة. هي البراتيك أكتر. يعني أنت ما عم تشتغلي باختصاص؟ لا مش باختصاصي. أغلبية الناس بلبنان ما بيشتغلوا باختصاصهم، يعني بتلاقي إنه الواحد بيدرس شيء معين والشهادة خلص بدبها بحطها مثل ثقافة عنده وبيضطر يشتغل شيء تاني بس كرمال يعيش يعني. وين حاطة شيء؟ بالجارو. حتى ما صح لي وقت علقها. لك قد ايه مدى قريتها لشهادتك من الجارو؟ زمان حتى ناسي قد ايه كانوا العلامات. طيب سؤالي، بتقدر توصفي لي المكان اللي انت عايشه فيه؟ يعني بتقدر توصفي لي عين الرمانه؟ عين الرمانه منطقه كتير قديمه. اغلبيه البيوت قديمه فيها. هلا صار في سكن جديد، يعني اقل بناء عمره 60-70 سنه، يعني مش انه البناء جديد. فيها كتير عالم وفيها مدارس بس ما فيها مستشفيات. يعني المستشفيات بالمحيط، وفيها كثافة سكانية وفيها من كل يعني جامعة كل الناس، ما فيها طائفة معينة أو جنسية معينة. فينا نحدد أكثر يعني بس كنت عم تحكي لي عن الأبنية، فيك تبلشي توصفي لي كيف يعني البناء قديم، يعني من طابق بتألف يعني أكثر بناء مؤلف من 5 طوابق. هلا البنايات الجديدة فيها بتطلع 6-7 طوابق، بس أغلبيتهم 5 طوابق، في أقل كمان. يعني البنايات إجمالا ما ترمموا بعدهم. أثار الحرب عليهم. أي حرب؟ الحرب الأهلية اللي صارت بلبنان. وين بلشت الحرب؟ بلشت ببوسطة عين الرمانة. طيب الأساس الحرب بلشت بعين الرمانة يعني. طيب أنت ما وصفتي لي الطرقات مثلا ضيقة واسعة؟ طرقات إيه، كل سنة عن سنة عم بتصير ضيقة أكتر يعني. البنيان ما عم بيعملوا هندسة إنه يوسعوا الطرقات، لأنه أساساً البناء القديم ما كان فيها الطرقات الواسعة، وكل ما عم بيزيد في السيارات والناس عم بتصف على جوانب الطريق وعم بتزيد، يعني بتصير أوقات الطريق بتكون خطين بعدين بتصير خط واحد، سانس واحد. طيب سؤالي هو، أنت كنت عم تقولي لي عن الناس اللي بيسكنوا فيها. أول شيء بدي أحكي، أغلبية الناس اللي ساكنين فيها هن كبار بالعمر ولا شبيبة ولا صغار؟ ليك في من كل الأعمار،
بس اللي بيسكنوا اغلبيتهم بالبيوت القديمه هن ناس كبار بالعمر، يعني البيت بينتقل من الاهل، من الجد للاهل للاولاد. الشبيبه يعني في منهم بيسافروا، في منهم بغيروا منطقتهم حسب شغلهم، واللي ما عنده شيء يعني بضلوا بمنطقته ببيته. طب هن سكان اصليين، يعني كل اللي هن ساكنين فيهم هن من عين الرماني، ولا هن مثلا اولاد زحله او اولاد صغار وقاعدين؟ لا منهم من قلب. هي عين الرماني اغلبيه سكانها من جزين، من منطقه جزين، من صوب الجنوب ومن ضواحي بيروت، يعني منا انه بس عين الرماني. طيب في ناس مش لبنانيه بعين الرماني؟ ايه اكيد، هلا من بعد الحرب بسوريا صار في كتير اجارات لعيال سورية، وفي كمان للعمال الأجانب الأسوبيات، في من كل الجنسيات يعني. أغلبيتهم اللي ساكنين بعين الرماني عدا العيال في أجارات لناس بيشتغلوا مثل فوايات أكتر يعني. يعني أنا بعرف كتير رفقاتي اخدين مستأجرين بيوت كرمال شغلهم بس مش ودراسة يعني. طيب أنا سؤالي الثالث، كنت عم تحكي لي عن المؤسسات الموجودة بعين الرماني. فينا نحدد بالأسامي إنه تقريبا كم مستشفى، كم مركز عناية صحية فيه، كم مدرسة، جامعة؟ هلا في، أنا بتذكر في مستوصف معروف بعين الرماني، هلا هو عين الرماني شياح يعني حد بعضهم. في عنا مستوصف مالطا، هي لجمعية أجنبية، تقريبا الخدمات الطبية اللي بتقدمها شبه مجانية. وفي عنا مثلا مستشفى جبل لبنان بضواحي عين الرماني يعني. شو في مدارس وجامعات؟ مدارس في عندك ثانويات، ما في مدارس خاصة. في ثانوية مدامون، في ثانوية غانم، هول رسمية رسميات، في للبنات وفي مختلط. في مدارس خاصة مثل الحكمة، بس هي كمان بتصير أول عين الرماني يعني مش بقلب المدينة، قلبها يعني. طيب في أندية، في مراكز ترفيه، في مراكز تسوق، شو النمط التجاري السائد بمنطقة عين الرماني؟ في كتير محلات، هي أسواق تجارية صارت فيها كتير محلات تياب، وفي شي بتعوزيه موجود. في نوادي رياضية جيم، و يعني أغلبية المحلات هي تجارية ما فيها الثقافة. إيه ما في شي ثقافة تجاري. شركات ضخمة بمنطقة أو شي بعين الرماني ما بظن في شركات، لأنه أغلبيته سكن بس. لما بتصيري صوب الاوتوسترادات على طريق جالوري سمعان وهيك بصير في عندك شركات ومحلات تجارية كبيرة يعني. شو أهم الاحتفالات اللي بتصير بعين الرماني سنوياً؟ هلا أنا بتذكر بيعملوا بأيلول شهر هيدا الشهر يعني، بيعملوا احتفالات كنيسة الخلاص بعين الرماني، انه احتفالات رمزيه. اوقات بيعملوا هن بلديه الشيح بتعمل مهرجان لإلها. في مراكز دينيه بعين الرماني؟ في كنايس، ايه في كنيسه مارجريوس، هي صوب جالوري سمعان اكثر يعني بين الشيح وعين الرماني. في عنا كنيسه الخلاص، ما في جواب. وفي كنيسه مرمرون كمان. لا هلا هي لانه هلا في جوامع بس صاروا شوي بعض، صاروا صوب الشيح اكثر يعني. فيك تحكي هون عن القصه الغلط اللي دائما بيعتبروا السياح هي عين الرماني، فينا هذيك المره؟ هلا هي عين الرماني ما عندها بلديه، هي بلديه شياح يعني. عين الرماني هي تابعه للشياح، لبلديه الشياح، ما عندها لوحدها بلديه. طيب بدي اطلب منك ترجع شوي بذاكرتك لورا، تحكي لي انت وصغيره كيف كانت عين الرماني؟ هل هي بتشبه اليوم عين الرماني بشكل يمكن بالسكن، بالناس، عين الرماني ما كانت هالقد فيها عالم. لما كنت صغيرة كانت الناس شوي تحب بعضها أكتر من هلأ يعني، في ألفة وفي عيال مترابطة أكتر بين بعضهم.
بس هلأ صرنا عم نشوف الناس كتير مشغولة وعندها انشغالات، بطلوا يركزوا كتير على قيمة العيلة. ما كان في هالبنا، كنا نشوف كتير مساحات خضراء. هلا لا كتير خفت يعني. هلا في ملاعب للبلدية، بس قبل كنا نشوف احراج، نشوف بالشكل بتعتبري عن رمان اختلفت؟ ايه كتير. اذا بترجع كتير لصور قديمة، اذا حدا عنده صور قديمة للمنطقة ان كان فرن الشباك ولا عين الرمانة، بتلاقي كلها احراج، وبتلاقي بين بيت وبيت في كتير كتير مسافات يعني. هل كان في احتفالات او مناسبات تنعمل بعين الرمان انتو صغيرة غير عن اليوم؟ لا هي ذاتها تقريبا، يعني احتفالات اذا بدها تصير مثل مهرجانات اكثر. هل انت مدرستك كانت بنفس المنطقة بالمحيط بالجوار بعين الرمانة؟ مدرستي، انا اول شيء درست عند الراهبات بمدرسة الماعونة اللي هي بين فرن الشباك وعين الرمانة. ورجعت انتقلت على مدام عون للبنات، ثانوية مدام عون الرسمية للبنات، وكفيت هناك. واختصاصي عملته برات عين الرمان، عملته بالحازمية. ليه ما عملتيه بالمنطقة؟ ما في جامعات، ما في معاهد يعني. فيكي هون تذكري بعض المشاكل اللي بتعاني منها منطقة عين الرمانة، إن كان على صعيد مؤسسات، يعني على صعيد شو ناقصها عين الرمانة لتصير يمكن ضايعة؟ ناقصها تأهيل مدني، يعني طرقات، تظبيط البنايات. بعد البنايات في بنايات بعدها محافظة على شكلها من أيام الحرب، يعني ما في ترميم، في عجقة كتير، في مشاكل بالصفات، يعني ما في مطرح واحد يصف إذا عنده بيت قديم. إنه البنايات الجديدة فيها باركينج بس القديم لا. في كتير ناس من محيطك بتعرفيهم؟ هل بتعرفي كل الجيران؟ يعني معظم الجيران أولاد منطقتك ولاد عين الرمانة؟ أنا بحكم شغلي وقتي كتير ضيق، يعني ما بصح لي وقت أتعرف على إنه يكون عندي علاقات مع جيراني. بس بالمبدأ كمان نحن جيراننا مساقبين شوي كبار بالعمر، يعني أولادهم صاروا كبار وتجوزوا، فما كتير عملت علاقات اجتماعية بالمحيط اللي أنا فيه. أغلبية رفقاتي من خارج المنطقة، بس عندي معارف، يعني هذا ما بيمنع الواحد يكون بيعرف ناس بالمنطقة. طيب سؤالي هو شو أهم العائلات بالمنطقة عين الرمان؟ فيك تسمي لي إياهم؟ مثلا يمكن في بيت متى، في ما بعرف هيك اللي هن من أصل عين الرمان. في بيت يوسف، في بيت عون، يعني هلا كأساس العيال ما كتير عندي معرفة، يعني بعرف هول في مغامس، انه هول اللي بعرفهم انا يعني. اوكي، فيكي تحكي لي شوي عن جامعتك وكيف كنت تروح على جامعتك وشو نوع المواصلات اللي كنت تحكيها لحتى تقدر تحكي لي عن نمط المواصلات السائد بمنطقة عين الرمانة؟ هل هو النظام في عنا بيعتمد بس على التاكسي او بيعتمد على النقل المشترك مثل الباصات او هي نقل شخصي يعني؟ من زمان لما كنت كتير صغيرة بتذكر كان في بوسطة عين الرمانة، يعني كان في بوسطة بتتنقل بقلب عين الرمانة، بتمرق بالأشرفية وبتروح صوب الدورة. بس هلا على العجقة والمواصلات العامة صارت خارج المناطق الضيقة، يعني صارت أكثر على الأوتوسترادات بقلب المدينة أو بقلب عين الرمانة، بس في سيرفيسات، يعني ما في إنه شواء إنك تتنقلي غير بالتاكسي أو إذا أنت عندك سيارتك يعني. والتنقلات شوي صعبة لأنه كمان تاكسي ما بفوت كل الشوارع، يعني بدك تضطر تمشي أوقات بعيد عن بيتك توصل للخط الرئيسي لتاخذي السيرفيس. كيف كنت تروح على جامعتك؟ وين كانت جامعتك؟ أنا كنت أشتغل وكنت أدرس، يعني كنت أدرس بعد الظهر معهد تقاس، وكنت قبل الظهر أشتغل بشركة تبريد، فكنت أتنقل بسيارتي. أول فترة كنت أتنقل سيرفيس وبعدين جبت سيارة. وين كان شغلك وين كان شغلي؟ جميزة ببيروت الإدارية، جميزة، وبيتي عين الرمانة، فكنا نتنقل سيرفيس. شو بخصوص شغلك بالضبط؟ شو فيك توصفي لي شغلك؟ شو هو شغلك بالضبط؟
شغلنا هو تبريد، بنركب ايسيات، وكل شيء بيختص بالايسيات من قطع بسيطه للقطع الكبيره اللي بيعوزوها المعلمين يعني بشغلهم. يعني انت بهذا الدومين ولا بتشتغلي بشيء ثاني؟ لا انا كنا نحن نشتغل يعني بهذا الدومين، بس انا كنت بالاداره يعني شغل الاداره كل معاملات الفواتير والمحاسبه نقوم فيهم نحن بالمكتب. انت هذا كان حلمك تشتغلي، يعني هذا كان طموحك انك تشتغلي أنا صراحة لما نقيت اختصاصي ما كنا عاملين توعية على الإنسان شو ممكن يحب، يعني رحت عليه لأنه بيلائم بنت بمجتمع شرقي، يعني إنه التعليم كتير ناس بلاقوها مناسبة للمرأة. بس لو ترجع لي لو كنت اشتغلت قبل ما أدرس أكيد كنت عملت شيء إدارة له علاقة بالشركات يعني انت ما اخترتي بس بسبب المردود المالي او بسبب توفره، انت لا اخترتي بس لحتى راجع لعاداتنا وتقاليدنا. صح مزبوط. ما يلائم المرأة انه ايه بتلاقي الناس بتحكي انه الهندسة كتير منيحة، الطب كتير منيح، للبنت التعليم كتير منيح، بس انه شغلة منا مريحة كتير، فيها تعب. وانا بالنسبة لإلي حتى لو في تعب بالمؤسسة بس بتضل احسن من انك تشتغلي تعليم، لانه فيها مسؤوليات بعدين ضمن البيت وسهر وتعب يعني. اوكي، رح اقول انه انت انا بستنتج انه انت اخترت المهنة بناء على تمييز جندري حول المرأة. نعم. فيك تعديها هذه الجملة باختصار؟ ايه اكيد الاختصاص للاسف عنا بلبنان بصير حسب البرستيج اذا بدك، ولا فلان عامل هالاختصاص، بس بيكون عامله بس ليفرجي الناس يعني انه هو دارس بوقته ما بيكون حابب الشيء اللي عمله. لازم واحد يعمل اختصاص هو بحبه ويشتغله ويبرع فيه يعني بالنهاية. بغض النظر شو البرستيج، بغض النظر شو ملايم المرأة او ما بلايم المرأة، انت شو كنت تحب تعمله؟ انا كنت بدي اروح اعمل فندقية، إدارة فنادق. أنا كنت حبها إيه، عندي هواية الطبخ وهيك قصص يعني، بس كمان حتى رجعت فكرت فيها لقيتها إنه لا بالنسبة لإلي أنا ما بتناسبني، كمان حتعبني مثل ما قلت لك إنه كنت بفضل أعمل شيء إداري، سكرتيرة تنفيذية أو إدارية، حتى محاسبة. يعني أنا رجعت درست محاسبة دورة يعني سريعة كرمال أقدر أشتغل بشغلي وأبرع فيها. بدي إياك تقولي هذه الجملة. بالواقع أنا بحب اختصاص، عملت اختصاص واشتغلت اختصاصين. ايه بالواقع انا بحب اختصاص، بس عملت اختصاص ما بحبه واضطريت اشتغل شيء ثاني، اشتغلت باختصاص ثاني. عندك اصحاب ورفقه بالشغل مطرح انت هلا موجوده؟ بقلب الشغل يعني بالمؤسسه يعني ما كثير، انا بحكم نحن منا كتار يعني صعب كثير بقلب الشغل تربي رفقه معرفه ايه، بس انك تصيري تصحبي كثير مع اشخاص لانه في منافسه وفي غيره بين الموظفين، وفي ناس بتحب تتقدم على حساب ناس. يعني مش كل الناس بيفكروا انه انت يعني نظيفه من جوا، انه نفسيتك نظيفه وعم تشتغلي مزبوط، بس في ناس بتحب تضلها هي تتقدم على حسابك يعني. فهيدي صعب تلاقي ناس عن جد ما بتفكر بالربح المادي بالشغل. هل بتستمتعي بشغلك؟ عندك متعة يعني انت في متعة ايه، بس للأسف ما في تقدم إلا كتير قليل، في تعب أكيد. السؤال الثاني، هل أنت متزوجة أم غير متزوجة أو أنت ناوية على الزواج؟ لا أنا مش متزوجة. ناوية تتزوج يعني في بوي فريند؟ ما حدا بيعرف. ما في هلا شي حدا؟ ما في شيء. هيدي دعوة انت سألتني وانا جاوبتك. هل بتلاقي كثير مهم انك تتزوجي؟ ليك الزواج اذا ما كان مناسب لا مصيبة.
لا حلو يكون انه مع شخص مناسب والحياة تكون مريحة. يعني اذا كان الاوضاع المادية الاثنين مش منيحة وبدهم يقعدوا يركضوا وفي وجع راس وهيك، قد ما يكون في حب بده يروح بيختفي. شو اهم شغله بالزواج برايك؟ الاحترام والاتفاق بين لا الاثنين. قصدي شو اهم شغله بحققها الزواج؟ كيف في بحققها ناس بتفكر انه الولد كل اي الزواج هيدي نقطة كتير مهمة. أكيد يكون واحد عنده ولد يعني، وإلا ما بتلاقي الناس راكدة لتتجوز بعمر صغير. إنه أكيد واحد الهدف من الزواج إنه يأسس عائلة، هيدا مفهوم كل الأديان يعني. وإلا ما كنا بنلاقي الناس بتتجوز بعمر صغير. بس استمرارية، واحد بيبني مجتمع. يعني اليوم عائلة إذا كانت منيحة ومترابطة وولادها بيتعلموا وبيتثقفوا بصير عندهم مراكز بالمجتمع، المجتمع بيتقدم يعني كله مترابط ببعضه. عندك رغبه تتركي لبنان؟ صراحة لا، لأنه اجتني دعوة كتير من قبل روح وشجعوني أهلي، مع إني وحيدة عند أهلي كرمال الأوضاع الاقتصادية اللي نحن عايشين فيها. بس برجع بفكر إنه لا، بحب إلا ما يتحسن الوضع شي نهار. يعني هذا عنا إياه الأمل إنه يصير في عنا وضع منيح. اجتك الدعوة على أي بلد؟ على كندا هجرة. يعني بس ثقيلة فكرة هجرة ثقيلة. يعني اليوم إنه يكون عندي كونترا شغل أحلى ما إنك تروحي تهاجري، يعني بكل شيء وراكي وتروحي تسافري يعني. فخفت من الفكرة لأني لوحدي. لو كانوا مثلا شخصين عائلة ايه ما بقول لك لا، بس انه شخص بنت لوحدها بمجتمع جديد عليها وتركي اهلها، لا اكيد ثقيلة. برأيك شو اللي ناقصه لبنان ليصير أفضل؟ شو ناقصه؟ أول شيء ناقصه تربية بقلب ما بكفي بس نعلمهم مات فيزيك شيمي. في الأخلاق، تربية مدنية، كيف يتعاملوا مع بعضهم الناس، الأخلاق يعني هيدي بدنا إياها نحن. مجتمع كرماله بيرجع لورا، بصير في حرية كتير. الحرية مش غلط إذا كان في وعي، إذا كان في احترام للتاني. يعني ما في إنك تكسريه أو تأذيه. وناقصنا طبقة سياسية جديدة تغير كل شيء. يعني ناقصنا بكل القطاعات بلبنان شغل. يعني في 9 مليون كهرباء مي هيك. أكيد مثل ما قلتي كهرباء مي أمن. يعني حتى الأمن أوقات شوي بدايق، يعني ما بيكون واحد اخذ رياحته فيه. الاقتصاد، وإلا كل الناس تبقى بالبلد ما بتسافر. رح ارجع نفس السؤال، فيك تحكي لي عن الاشياء اللي ناقصه بلبنان لتصير افضل؟ لبنان بلد كتير حلو ونحن ممسكين فيه لإلنا بلدنا، بس ناقصه تنظيم مدني، ناقصه تربية بتبلش بالبيوت قبل ما تكون بالمدرسة. وناقصنا نظام منه طائفي، يعني ما يكون محسوب على دين أو طائفة معينة، ويكون كل الناس حسب كفاءتهم قديشهم هن شاطرين بيوصلوا للمنصب يلي يمكن يصيروا رؤساء حسب هو شطارته الواحد. ويكون عنا أمن، اقتصاد، يعني وضع اقتصاد صعب كتير، في بطالة، في ناس عم تهاجر. يعني أغلبية الناس المتعلمة واللي مثقفة عم بتفل، عم تترك المجال لناس غربية، عم تترك البلد. يعني البلد صار مسكون من ناس أجانب مهاجرين، صرنا نحن نهاجر لبرا لنلاقي شغل. فبتمنى انه هالبلد يتحسن وعنا امل. ما بعرف قديش ما يمكن مش على ايامنا، اكيد مش على ايامنا. انت شو بتعملي لتتسلي عادة؟ وين بتروحي بتجي؟ شو بتعملي؟ رياضة؟ بتظهري؟ ما بعرف شو بتعملي. انا حياتي كتير بسيطة، بقضيها بين شغل وبيت. بيجي كتير تعبانة، بس ما بيمنع انه مثلا واحد بالويك اند يتنقل، يعمل اكتيفيتيز، يغير جو، يعني يرفع عن حاله. عندي هوايات معينة، بروح رحلات، بحب الهايكينج. كنت أدرس موسيقى من قبل عبي وقت. كنت أدرس أورج
وقعدت تلاميذ بمدرسة الحكمة هون بعين الرمانة، كنت درسهم أورج وسولفيج. انت هواياتك بالضبط فيك تعددي لي اياها؟ هوايات الموسيقى، مثل ما قلت لك بحب اعمل اكتيفيتي ان جروب، يعني رحلات. بحب استكشف، انا بحب اتعرف على مناطق جديده بلبنان. السياحه بتبلش عنا، ما بتكون برا قبل ما تكون عنا. يعني في مناطق كتير حلوه فينا نستفيد منها. وحسب وقت الواحد، يعني محدود شوي الاشياء اللي فيني اعملها. امتى كنت سعيدة بحياتك؟ السعادة مرحلة بتمرق ومنا مرهونة بوقت معين. يعني فينا نكون سعيدين بحيالله وقت. سعيدة باللي حققته بحياتي من شهادات وعلم والوظيفة اللي وصلت لها. ما بيمنع الواحد يمرق بأشياء كتير مأذية ومؤلمة للإنسان، بس السعادة الحقيقية بتبل لما تكوني أنت عايشة بسلام مع نفسك، مع اللي حواليك، يعني متصالحة مع نفسك. بس نفسي عندك ذاكرة بوقت معين انه هلا عن جد كان بهذا الوقت انا كنت كثير مبسوطة؟ يعني ماني متذكرة الوقت اللي كنت أنا فيه كتير مبسوطة. برأيي السعادة يعني بتروح وبتجي، وممكن واحد ينساها يعني حسب ذاكرته ما تكون قوية. بس مثل ما قلت لك انه الواحد فيه يكون عايش، يعني بينبسط بالاشياء اللي حققه بحياته من نجاح. هذا النجاح بيعطيه اكتفاء ذاتي. يعني بدي اسألك هلا عن عائلتك، انت عندك اخوة، خيات؟ انا عائلتي مؤلفة من الماما والبابا وانا بس، وحيدة عند اهلي، وبيت بغنج ودلال. فأهلي كبار بالعمر، في فرق منيح بالعمر بيني وبينهم، يعني في دوبل إذا بدك. يعني الماما 60 أنا 30، في فرق عمر بين بالتفكير حتى، يعني ما في، مش مجيالين يعني. اوكي، بسؤال اخير مفتوح قد ما بدك. وصفي لي كل لبنان، وصفتي لي عن الرمانة، وصفي لي لبنان كله. قولي لي ما في كل منطقة غير الثانية، الجبل مختلف من ناحية الطبيعة، من ناحية الدولة، من ناحية كل شيء. كل شيء كل شيء كل شيء. شو بدنا نحكي عن لبنان؟ لبنان كتير حلو، واللي بحليه شعبه، مش حلو ببيئته ولا بالأبنية. شعب اللي عايش فيه مناضل وبحب الحياة وما بيأس يعني من الأوضاع اللي عم تمرق عليه. كمنطقة عين الرمانة عاشت كتير صعوبات، خاصة أبنائها بالحرب الأهلية، وللأسف صار في حرب طائفية أذت كتير ناس وخلتهم يعيشوا هالكراهية بين بعضهم وتبقى مدفونة بقلوبهم. يعني وأنا برأيي في كتير ناس ما تخطوها، يعني بعدهم عايشين ألم الحرب، إن كان بالألم الجسدي ولا النفسي. بس كمنطقة رجعت عمرت، اللي تهدم رجع انبنى، تطورت كمنطقة، صار فيها أبنية، صار فيها معالم جديدة، صار فيها ناس جديد، ومفتوحة، منطقة مفتوحة على كل الناس. وهلأ بهالفترة اللي نحن عايشين فيها صار فيها من كل الأديان ساكنين. كانت قبل محصورة، صار فيها ناس مسيحية وإسلام ودروز، فيها من كل الجنسيات، أجانب، ومنطقة مرغوبة يعني، وغالية، صار السكن فيها كتير غالي. يعني لبنان بلد، هلا عم نحكي نحن عن منطقتي لأن أنا عايشة فيها. هلا كبلد ككل أكيد كل الناس بتعرف قديش بلد حلو. بتذكر أنا بيي وخبرياته عن لبنان بأيام البابا، يعني أيام منطقة الحمراء، كسروان، صوبجوني، هالمعالم الثقافية والتراثية قديش كانت محط إعجاب من كل الأجانب ومن دول أوروبا وأمريكا يجوا، يعني مش بس عرب.
إنه كان كل الناس يحبوا يجوا على لبنان خاصة بالصيف، ولبنان ما عنده هالفرق بالحرارة وفرق المسافات كتير بسيط، يعني فيك تكوني على البحر وفيك دغري تطلع على الجبل بسهولة. صار في كتير ناس هلأ مع الهجرة السورية للبنان، صار العدد دوبل، يعني صار عنا كتير عدد ما بنقدر نتحمله من المهاجرين. ورغم هيدا الشيء عايشين كلنا بمحبة، وفي مشاكل ما بقول لك لا، بس الإنسان اللبناني معود يتخطى، وين ما بيكون اللبناني بيكون قوي وعنده عزيمة، يعني بيقدر يتخطى كل شيء. مثلا قولي لي جغرافيا من كم منطقة مقسم؟ خليني أنا أقسم لك إياه حتى ساعدك. عنا أقضية، عنا بعبدة، في عندك جنوب جبل لبنان، قضاء النبطية، شمال عندك المتن، عندك كسروان، في كتير مناطق. كل منطقة بتمتاز باللهجة اللي بيحكوا فيها الأهل اللي عايشين فيها، بتمتاز بالأكل، نوع من الأكل، مفهومهم لبعض الطبخات بتتغير بين منطقة وتانية. المعالم، البيوت حتى مثلا بجونية مثلا تطلع الصوب بشري، البيوت كلها أرميد، معتمدين الأرميد. بتنزلي على جميزة بعدها محافظة على التراث القديم، بنايات القديمة، وصارت مرغوبة كتير كمطاعم ونوادي ليلية، ومحطة أنظار للفنانين بيجوا بيصوروا كتير فيديو كليبات وأفلام تحت. سأقول الأديان إذا متعددة بلبنان ولا مش من السياحة، كيف هو اللي الأديان متعددة وكتير كمان. نحن بلد طائفة، بس عنا كتير طوايف، يعني عنا كل الأديان موجودة، وكل الناس فعلا يعني بحبوا بعضهم، ما عندهم مشكلة مع بعضهم، عدا انه المشاكل الأمنية يلي عم بتصير شوي بتضايق يعني. بس كعيشة بين مسلم ومسيحي ولا درزة ما في مشكلة أبدا يعني. هذا أثر ما طرأ على ايه اوكي. فيك تضلك توصفي لبنان؟ ما كان متوسط تقدر توصفي؟ في شي بدك توصفي بعد؟ هو هذا آخر سؤال. هذا آخر سؤال. ما كانت آخر سؤال؟ خلصنا كده؟ عايزة تقولي شيء تاني؟ بدك تزيدي شي بالموضوع ده؟ يعني أنا بتمنى إنه الوضع الاقتصادي يتغير والوضع الأمني يتغير. نحن هلا مارقين بوضع شوي صعب، بس عدا هيدا الشيء الناس بتتمنى كلها تكون بلبنان، ونحن الدليل إنه نحن مهمين قد ما عندنا حروبات ومشاكل، وبفكروا فينا كتير الأجانب. فلا بحس انه السياحة عنا كتير قوية عن جد، اذا بيشتغلوا على هالنقطة. انا صار ملاقي منطقة جبال كتير منطقة حلوة، والاثارات اللي فيها كتير قوية، يعني لازم يشتغلوا على هاي النقطة، يعني ما يركزوا بس على القطاع الاقتصادي والتجاري. في قطاع السياحي له مردود كتير كبير، والناس عندها هالحشرية تزور، تروح على بعلبك، تروح على جبال، تروح على جنوب، كمان جنوب حلوة. هيدي قصتنا مع لبنان، وبتمنى انه كل الاوضاع تتغير للاحسن، ونحن كشباب نعيش حياة حلوة ببلدنا، ما نضطر نهاجر ونترك هالبلد. معقول بيخلص؟ ما بتذكريني يا منى؟